وسهلا فيكم مشاهدينا الكرام من برنامج تسوق معنا. عم نطل عليكم اسبوعيا لنعرض لكم ضمن برنامجنا وعلى شاشاتنا اهم المنتجات الصحيه بسبب التركيبه الموجوده فيها من مواد طبيعيه 100% دون اي مواد كيماويه. سوبيور المنتجات من شركه خبير الشعر ابراهيم عمر للمعالجه والعنايه بالشعر. رح نبدا مع منتج الهير لاين من سوبيور، المكون من فيتامينات طبيعيه يلي بتمنع تساقط الشعر وبتنشط الفروة وبصيلات الشعر وبتساعد على إنبات الشعر من جديد وبشكل صحي. هيك منودع الفراغات بالشعر نهائياً. ننتقل لشامبو الهير لاين، بيساعد على تطهير الشعر من الجراثيم أو الالتهابات يلي بيتعرض للشعر بسبب العوامل الخارجية كاستعمال الماء المالح أو الغير المكرر أو المؤكسدات المضرة بالشعر. لطلب المنتج التواصل على الأرقام الظاهرة على الشاشة أمامكم. ومنكفي مع البروتين جولد للشعر التالف جدا، يمنع التقصف وبيعطي صحة وحيوية، ومع استخدامه رح تلاحظوا الفرق بسرعة حيصير شعركم لامع كالحرير. لطلب المنتج تواصل على الأرقام الظاهرة على الشاشة أمامكم. وبننتقل للستريت هير. كتار منا منعاني من نفشة وتلبد بالشعر، الحل صار موجود مع استخدام الستريت هير أو بروتين جولد. بطلب المنتج توصل على الأرقام الظاهرة على الشاشة أمامكم. مطلوب وكلاء لجميع دول العالم، كما يمكنكم التواصل مع الرقم المرادف لبلدكم. لهون منكون وصلنا لنهاية حلقتنا. تابعونا مع المزيد من الحلقات ضمن هيدا البرنامج. لطلب الوكالة يمكنكم التواصل عبر الرقم التالي 00 961 394 7898. إلى اللقاء.